السلام عليكم. انا اتكلمت عن دمعة العين قبل كده، دمعة العين للحبايب، وهتكلم فيها تاني بس بانجاز وبسرعة قوي. عندك الحاجتين دول اقوى حاجة لدمعة العين. هتقول لي ايه دول يا كابتن؟ هقول لك امبول ديكساميثازون وامبول جراميسين تركيز 80. امبول جراميسين تركيز 80 وامبول ديكساميثازون، تحطهم على بعض وتحطهم في قطاره فاضيه، نقطتين في العين دي ونقطتين في العين دي. انسى دمعه العين بعديها بساعتين، بعديها بساعتين مش هتلاقي دمعه عين. اشترك في القناه، فعل الجرس، ولايك للفيديو وتعليق منك عشان الفيديو يتشاف، وخش على القناه هتلاقي كل حاجه انت عايزها ان شاء الله. السلام عليكم.